السلام عليكم البنات، مرحبا بكم فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا bien، وان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن حال. اليوم البنات جبت لكم مشتريات اهلي لشهر رمضان المبارك. بعض المشتريات راهم بداو فيهم، بغيت نشاركهم معاكم، حتى اذا زادوا شراو راح نشارك معكم مشتريات اخرى ان شاء الله. نبدا لكم باول مشتريات، هما هادو الحمايات زوج كما راكم تشوفوا، جايين صغار تاع قهوة كما راكم تشوفوا، شابين بزاف، حتى الشكل تاعهم جاي شباب وصغار. شراو كذلك مصحف جديد باش يقراو فيه في شهر رمضان المبارك. بالنسبة للمصحف البنات، المهم تقراو في المصحف، مش شرط يكون جديد، لكن هما شراو. بغيت نشارك معاكم المشتريات كلها، يعني ما خلي والو. شراو كذلك البنات هذا الكاس، يعني واحد يشرب فيه ماشي كلهم، حتى المصحف واحد يقرا فيه ماشي كاع اكيد. هذا الكاس البنات تاع تشربوا فيه jus ولا شربات ولا حاجة كيما هكا، ولا حتى الماء. شراو كذلك البنات هذو الفناجل، عندهم منهم لكن زادوا شراوهم هذو الفناجيل تاع قهوة كحلة. كيما راكم تشوفوا جايين 6 مع بعضاهم، يديروا 150 لهذو 6، وجايين متان ماهمش خفاف، متان بزاف. شراو تاني هذو الكيسان البنات اللي تنجموا ولا تقدروا ديروا فيهم تاني لاتاي ولا قهوة، كيما راكم تشوفوا جايين هكا transparents شابين بزاف كيما راكم تشوفوا. هادو تاني بالك نفس الثمن، يعني بالك يديروا 150، نسيت السعر تاعهم. شراو كذلك البنات هادو اللي راكم تشوفوا فيهم تاع ال flan، شوفوا كي شابين. بالنسبة لهادو البنات تقدروا ديروا فيهم تحليات، تقدروا ديروا فيهم مكسرات، حتى salade de fruits ولا flan ولا اي حاجة، يعني شابين بزاف. تقدروا ديروا بهم، تكيلوا بهم، تدوا واحد تكيلوا به كي ديروا كيما نقولوا حنا كاش recette ولا حاجة، جايين بزاف شابين كيما راكم تشوفوا. شراو 6. شراو كذلك البنات هذو تاع les flans ولا تاع يعني هذو les porte-manger تاع الزجاج هكا صغار، يجوا بالغطاء تاعهم، يعني فيهم الغطاء تاعهم باش كي تسو حاجة ولا ما تخافوش تدخل فيها حاجة، ولا يعني فيها الغطاء تاعها كيما راكم تشوفوا البنات. تقدروا ديروا فيهم حتى ال flan. لقاو البنات هذو الكيسان تاع بكري تاع زمان، ديروا فيهم limonade ولا jus ولا الماء ولا شابين بزاف، يعني فكرونا بايام بكري. شراو البنات كذلك هذو الغرافه التقليديين كما راكم تشوفوا، شراو 4. وهذو الطباصه المربعين اللي راهم دايرين حاله في كاع l'Algérie، راهم يتباعوا هذو الطباصه اللي جايين على شكل مربع. شراو 2 هذو من الدائريين، عندنا منهم بزاف تاني. وشراو هذو les bols تاني تاع الحريره ولا تاع شوربة، جايين كيف كيف مع هذوك الطباصه المربعين. شراو كذلك البنات هذه المنشفه، وهذو زوج طرشونات تخدم فيهم واحدة، شراو عليها 2 كما راكم تشوفوا. هذو هما المشتريات، صح صغار لكن بغيت نشاركهم معاكم. وبالنسبة للناس كل واحد يشري على مقدوره، واللي ما يشريش normal. نلتقي في فيديو.